السلام عليكم شيخي. وعليكم السلام ورحمة الله. عم بيقول لك شو بك مو على بعضك هيك عم بيقول؟ لا لا ما في شيء، بس هيك صاير معي شغلة صغيرة، بس بدي اطمن. صار الحشام؟ صار الحجاب وصار الشغلة. عم بيقول لك مو منيحة، عامل فصل ناقص مع حدا من رفقاتك، هيك عم بيقول. تركي؟ ايه خليني مع شيخي هيك تكي، بدي احكي معه كلمتين على انفراد على استفراد. عم بيقول لك اني روح. ايه السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخي أنا في واحد من أصحابي عم باخذ منه مصاري على أساس إنه أنا أروح أخطب له، يا أنا يا مرتي يدبر له عروس، وأنا تورطت بهاي القصة وضليت أسحب منه ليرة ورا ليرة، ليرة ورا ليرة، ليرة ورا ليرة، ولا لي قدران لا أروح أخطب له ولا جوزه ولا أعمل له أي شيء. يخرب بيت انت، عم تنصب علي؟ ولك يخرب بيت انت، ولك عالنمس يلي ما بتسمع فلس، ولك انا يلي جاي الدنيا كلها، ولك انا اللي ما حدا بيطلع له معي، انا اللي مفتل الشام كلها على رجليها، انت بتعمل هيك فيي انا بس؟ والله واللي اسمه الله لا.